اللهم صل على محمد وآل محمد. بالحبوبي، ساحة الحبوبي، ساحة التظاهرات. قبل سكتنا للناس اللي هتفت على سيد مقتدى، هسه نقص شاربه بالنعال. بالقندره، مو بس بالقندره. وحق علي بن ابي طالب متهيئ لكم تهيئ، نحرق الاخضر واليابس بيكم. اللي هتفتوا فقط شواربكم نقصها بالعباس. سكتنا قبل نريد نوقف على تاليتكم، هسه عرفنا تاليتكم ووضعكم. جياف خياس.